بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أحبائي أعزائي أعضاء قناة كارو ميكانيكا، النهارده إن شاء الله هنبص على عطل بسيط كده في العجلة الأمامية اللي هو صوت صفارة طالع من العجلة، تمام، أو صوت يعني احتكاك صاج أو حديد مع التيل احنا وماشيين بالعجلة. هنشوف دلوقتي الصوت ده ناتج عن ايه. احنا دلوقتي رفعنا العربية بالكريك، بعد ما رفعنا بالكريك حضرتك هنبص ونشوف الصوت ده. احنا ممكن تكون يعني الفيديو ما جايبش الصوت، لكن الصوت حضراتكم بيظهر هو والعربية ماشية بصورة واضحة، تمام. دورنا العجلة تاني لو حد سامع، معلش اهو صوت احتكاك اهو. احنا بنلف العجلة شمال ويمين بالدريكسيون عشان نعرف الصوت ده جاي من فين. هنلف تاني مرة عشان نتأكد اهو كده. احنا بنلف بالراحة، الصوت مش ظاهر. زودنا السرعة، وقفنا، زود سرعة اهو. صوت احتكاك واضح اهو. اول ما ضرب فرامل شفت صفارة في الآخر. شفت الصفارة دي اهو. اول ما بضرب فرامل تسمع صوت الصفارة لما نكون ماشيين اهو اهو. بتبقى مستمرة اهو لو حد سامع. زودنا اهو نفس الصفارة، فتقريبا الموضوع كتير الفرامل. هنبص ونشوف، نبدأ نفك في العجلة. هنفكها، لا نفك في العجلة. فك العجلة كده، ايوه ننور. فك العجلة. بعد ما نفك العجلة أنا حاسس بالصاجة. الصاجة اللي بتشالش؟ لا. تقريبا الموضوع في الصاجة الحاملة للتيل بتاع الفرامل. تيل الفرامل متركب على ساقتين، واحدة فوق واحدة تحت، واحدة علوية واحدة سفلية. هنبص على الساقتين دول كده ونشوفهم. نشيل العجلة كده، نركنها على جنب، نفك الغطا بتاع التيل. نلف العجلة الأول عشان نخلي طنبورة عدلة مايلة، أقصد لبره، عشان نقدر نفك تيل الفرامل. نجيب مفتاح 13 عشان نفك الغطا بتاع التيل اهو. قالك بكره عادي. نفك كده، نفك. طلع المسمار 13 ده، طلع المسمار 13 ونرفع غطا تيل الفرامل، نطلعه بره برضه، نطلعه كده من الجويد بتاعه. يبقى كده اهو اهو فكينا اهو. ايوه نفس الصوت. شوف الصوت ده، نفس الصوت ده بيحصل، بس اهو شوف الصوت ده، نفس الصوت. زك
بيحصل بس لما بتكون العربية ماشية يبقى كده اهو شايفين الصاجة حاملة للتيل لامعة في الجنب اهي، شايفينها اهي بص لامعة. بص هنا مضلع هنا، شايفها؟ بص هنا كده، بص على الخط ده، مفيش. لا وبعدين دي اتكسرت. مفيش تآكل فيها. بص لا هنا، ودي اتكسرت. بص هنا مفيش. الزر بص دي اهو لامعة كده، اتكسرت. دي لمعة، ده دليل على اللمعان، ده دليل على احتكاكه بالطنبورة أو بالمراية بتاعت الطنبورة. بص هنا كده، أيوة. كانت دي اكنك واكلها ايه بالمنشار. ايوه طب ما بقول لك ما أهو. ده مكانهم. لا هي ولما نبدأ نركبها هنلقاها واسعة. توسعها شويه. شفت الصوت؟ بص شفت الصوت ده؟ الصوت أهو بيحصل كده معايا، هو الصوت ده اللي بيحصل. ايوه أيوه هي بتلمع أهو، اللمعة دي ده دليل على إنها الصاج ده بيحتك بالطنبورة أو بالمراية بتاعت الطنبورة اللي هي المراية بتاعت الطنبورة الخاصة بالتيل. هنبدأ نضيق مكان نزول الصاجة دي في المنصة بتاعت التيل. نبدأ نضيقها. لا كده لا عايز اضيق تاني مرة تاني ان شاء الله. ايوه هي كده سطة، يبقى الصوت هيجي تاني. نستعدلها ونبعد الصاجة دي عن المراية بتاعت التيل، نعدلها بالزرارية بحيث تبقى لما نيجي نركبها تستعدل. ركبناها كده، لا برضو مش مظبوطة، هنجلعها تاني معلش نظبطها عشان الصوت يروح بس، يبقى احنا كده عملنا الحاجة مظبوط. تمام كده ان شاء الله. كبد كده تمام ان شاء الله. نبدأ نركب في التانية اللي تحت. لا التانية اللي تحت كده لا هتحتاج تاني بالزرادية نضيقها، نحاول نظبطها بالزرادية. ايوه تمام كده تمام. نركب بإذن الله ان شاء الله خير. كده ان شاء الله تمام. البلد دي كمان. لا حلوة كده تمام. نبدأ نركب التيل مكانه. ادي نركب التيل الخارجي، ناخد التيل الداخلي كمان معاه ونركبه في مكانه ونبيته في مكانه. تمام كده. نركب الغطا بتاع تيل الفرامل. تمام. نبدأ نربط مسمار 13 مكانه كده زي الفل. نبدأ نربط تمام كده. نحاول نجرب تمام. الصوت مفيش ان شاء الله، صوت كده مفيش. بنعدل بس الصاجة كويس عشان ما ترجعش تاني
كده ان شاء الله تمام تمام كده؟ كده زي الفل. نربط العجلة زي ما كانت وندي غيار للعربية عشان العجلة لما تيجي تتربط ادينا خيار. ما تلفش. ماشي. وكده يبقى احنا كده بعد ما نربط العجلة كده اتعرفنا على الصوت اللي جاي من التيل. طول ما التيل سليم يبقى الموجود العطل في حتة تانية. العطل كان في الصاج اللي هو التيل شغال بيبيت فيه، اللي هو الحامل للتيل كان واسع. اول ما التيل تضرب فرامل كان بيروح ويجي فيصط في المراية فيديك صوت صفارة. تمام. الصفارة دي بتعمل تآكل في الصاج. تمام. والدليل على انه هو كان بيلمع كده زي المراية في الحتة اللي هي فيها احتكاك. تمام كده بقى. يبقى احنا كده خلصنا ان شاء الله. نزلنا العربية. تمام. ونتوكل على الله. تمام. من فضلك اشترك في القناة واعمل مشاركة للفيديو عشان يصلك كل جديد، وادعمونا بمشاركتكم دي عشان احنا نتشجع ونعمل فيديوهات اكتر واكتر واكتر ونفيدكم ونفيد كل الناس ونفيد انفسنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والى اللقاء في عطل جديد ان شاء الله مع تحيات قناة كهروميكانيكا لأعمال الصيانة الكهربية والميكانيكية وميكانيكا السيارات.